السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وريفيو لتوقعاتنا والنتائج اللي حصلت في دورة الألعاب البحر المتوسط للعبة تنس الطاولة. خلونا الأول نبدأ ونشوف توقعاتنا كانت إيه قبل البطولة. اللعبة اللي بعديها تنس الطاولة، وعندنا أسماء بتنافس على المستوى العالمي مؤخرا بنتائج كويسة جدا زي عمر عصر ودينا مشرف وهنا جودة. المنافسة في البحر المتوسط مش هي أعلى المستويات، دايما دول شرق آسيا هي الأقوى، ولكن في نفس الوقت بيبقى فيه تجنيس في دول زي فرنسا عندها فرق كويسة، فبالتالي الأمر مش مضمون، فبنتوقع حوالي ميدالية واحدة بالكتير أو ممكن مفيش ميداليات خالص. تعالوا نشوف مع بعض دلوقتي كانت إيه نتائجنا في منافسات تنس الطاولة. يمكن عمر عصر كان قرب جدا من الانجاز ان هو لعب النهائي قدام بطل اسبانيا وخسر بصعوبه جدا في النهائي وحقق الميداليه الفضيه. بنقول له هارد لك على المستوى اللي عمله في البطوله في المنافسات الفردي. دينا مشرف ما كانش البطوله ديت البطوله بتاعتها خالص، هي كانت محققه مستوى مش هو المقبول ولا المنتظر منها وخرجت من الادوار الاولى. وهنا جوده خرجت من دور الثمانيه في منافسات الفردي. اما على منافسات الفرق، يمكن منتخب مصر للرجال ما قدرش يعمل نتيجه كويسه وما قدرش يوصل للادوار النهائيه في لعبه تنس الطاوله. ولكن على مستوى السيدات، فالفريق المكون من دينا مشرف وهنا جوده قدر ان هو يوصل للنهائي ويحقق جزء من اللي احنا متوقعينه، ان هو ما بين صفر الميداليه الذهبيه، وفعلا حققوا الميداليه الذهبيه الوحيده اللي في تنس الطاوله. الف مبروك ليهم، وبننتظر منهم المزيد بعد كده، وخصوصا ان احنا عندنا تيم قوي ان شاء الله ينافس في البطولات الاكبر باذن الله. شكرا. شكرا لمتابعتكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا شير لايك وسبسكرايب، ونشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.